نمنا على دمعة بقيق، البارحة نمنا على دمعة بقيق، واليوم صحانا الرياض بونينة، نمسي على صوت الملمات ونفيق، والحزن عم البادية والمدينة. يا عين دار الفاجعة كالبواريق، رعادها هز الديار بدنينه، يوم الحمراء في فرحهم مغاريق، جت قدرة الله والخبر سامعينه، العين قامت تمطر الدمع وتريق، ماها على فقد الظنين الظنينة، وقاموا بني هاجر كما شامخ طويق، تجبروا بالله وبمره ودينه، بين الهواجر ما بهيات تفريق، مثل العصب في كف يمنى متينة، في عزهم ولا عزاهم موافيق، ما بينهم من يحملون الضغينة، واسوا بعضهم والعباير مخانيق، وكل يداري دمعته عن جبينه. هذا قدر ربي لكل المخاليق، واللي يقدر هالولي قابلينه. ما نعترض دون القدر يا مطاليق، حكم الله اللي أراد يأتي بحينه، وقت المصايب والملمات والضيق، ما يجدع المؤمن وربه يعينه. الصبر نعمة والنعايم توافيق، والله يصبر كل نفس حزينة، والله يصبر كل نفس حزينة، والله يصبر كل نفس حزينة. فاجعة عين دار للشاعر جبران السريعي.